هذا راح الله. خويا، صحة عيدك، صحة عيدك. صحة عيدك حميد، كل عام وانت بخير، ça va؟ لا غير لاباس الحمد لله. قبلت توحشك في الخير هكذاك وحكمتني دخلت تاع رمضان وخرجت ورانا في العيد البارح يعني. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير في حياتكم، في حياة العائلة، وإن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وجميع إنسان راهو مريض ربي يشافيه، وجميع إنسان اللي نعرفه بلي راهو مريض الله يشافيه ويعافيه، ونترحموا على موتانا وموتى المسلمين، وربي كما نقولوا ربي يرزق جميع مؤمن ويحفظكم جميع. كيفاش حميد راك تشوف يا؟ لا كيف تشوف؟ سبحان الله يا اخي، شحال عندنا ملي عندهم واحد 3 ايام اللي بداو. ما كاينش واحد حبيب كذا يتكلم عليه. كاينين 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 كاينين، وهو على بالهم راهم يشوفوا فينا. كل شيء راح تبدل في بيته. تشوف حميد، تشوف العقيبه طاحت هذيك، ان شاء الله الحمد لله اللي خرجت السلامه تاع الناس. كل شيء تبدل. تشوف هذيك اللي راهم جيراننا هذوك تاع مجهه السياسه راح لهم، ربي كيما نقولوا فج عليهم، قريب راحت الدار هذيك. راك تشوف اليوم هذا l'usine هذايا، هذا كنا نعقبوا من المدى اللي كان لاصنيك هذايا dépôt. لا هذا التيك توك كانت كاع هما. راك تشوف هذه هي الدنيا، قال لك كل حاجه تبدل. كل حاجه تتبدل، حاجه ما تقعد هكذا حامد. الدائره تكبر والبنيان يكبر ولازم un autre visage، هذا ما كان. الله يسلمك خويا، الله يسلمك، الله يسلمك.